السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي لي زالجيريان اللي ديزاد يوتيوبر، عندي تدخل كما يقولوا، اون انترفونسيون على واحد لي دو فيديو شفتهم. وحده تاع الاخت جزائريه فير وحده تاع رافع 156. alors la première elle a fait un appel اللي قاع رانا نديروه للgouvernement, les services concernés de se bouger quant au poste d'emploi, les jeunes ou les Algériens. Et ça a parlé aussi de la marche اللي بدات من ورقله حتى لحسيم سعود. بون ما لحقتش حتى لحسيم سعود باسكو عاودوا رجعوهم 20 كيلومتر. Oui, c'est un problème. Mais dire c'est bien d'ouvrir de réouvrir les zones industrielles ou les usines. بصح كاين un problème بعد راح يصرى. باسكو الجزائر دخلت روحها في واحد البيتران صعيب الغوتور، صعيب تولي مارش اريير. هذا تاع لامبورطاسيون تاع ce qui est bien c'est de faire des contrats de partenariat مع هاد اوليو باش تامبورتي تخدم في الجزائر. تو ديميرد كيفاش دير. هاي رونو كيحبوا داروها. هذه واحدة. Deuxièmement, la région تاع السود كاين ان بروبليم واقع. هذا la région تاع السود فيها bien sûr البترول والغاز alors les spécialités اللي يسحقوهم que ce soit في la construction تاع usine ومن بعد plus tard في l'exploitation, ils demandent des ingénieurs, voire des TS, des techniciens supérieurs اللي عندهم شوية expérience. bon même ما عندكش expérience يقدر يطبعك. بصح هاد لا مان دوفر هادية وين راهي؟ si on parle de ناس على كي نهضروا على ناس الصحراء نعرفهم انا بزاف حنايا يخدموا معنا كالكوزا. كاين دي انجينيور ماشي ما كاش بصح كاع راهم خدامين. نهضر على تاع الاختصاص. سمحوا لي خوتي ما تفهمونيش غلط. لا بلوبار وهذا واقع. لا بلوبار هذه تاني سي اون سوليوشن ا بروبوزي للإيطا. سي دو فير دي سونتر دو فورماسيون سبيسياليزي في هاد لا ريجيون. سونتر دو فورماسيون سبيسياليزي في الدومين تاع الانرجي. تو سكي ميكانيك بايبينغ سوداج je sais pas, instrumentation, commissioning, génie civil, tout ça, toutes les disciplines qui forment une entreprise de construction, là, de sous-traitance pour la construction d'une usine, ou plus tard pour l'exploitation. Parce que c'est un petit peu différent l'exploitation à la construction. Quoique ça, je crois que c'est une continuité. مهم. C'est très important les centres de formation parce que l'âge mais qu'est-ce assez de gens qualifiés, des ingénieurs ou des techniciens supérieurs ou là qualifiés في الدومين هذايا, que ce soit في الكوتي كيما نقولوا نعاود في construction ولا في الكوتي exploitation d'une usine. OK. ما كاش بزاف. دوكو يجيبوا بزاف من النور كيما يقولوا هما هنايا من التل زعما النور توسكي نور الجي قسطنطين باتنا عندنا بات بسا سطيف بزاف كاين. نفتح قوس ونقول باللي الجزائر لكاع الجزائريين. الجيري سي بور تو لي الجيريان. ونعاود نغلق القوس باش الناس تحط هذه الكلمه هذه في راسهم وتكمل معايا. لي جون تاع السود
la plupart c'est des gens كيما يقولوا عندهم une spécialité. هذا تسمى نهضر على قاريين عندهم اختصاص toujours في les matières littéraires ou في les sciences humaines. زعما يديروا droit يديروا ادب ولغات يديروا vous voyez هاد العفايس هادوما ما يسحقوهمش بزاف في هاد لي زونتربريز. واحد داير دروا في اون سوسيتي زعما بون كيما ان شونتيي زعما كيما تاعنا هنايا غير لا سوسيتي تاعنا فيها بلو دو 250 امبلويي. هذه لا سوسيتي باسكو عندنا ان سو تريتون اللي في البيك تاع البروجي لا الحق نومبر دو دومبلويي تاعو جوسكا 5000 اي كالك الجيريان وكاع من لا زون باسكو يكزيجيو هنا لانيم هذه تاع لومبلوا يكزيجيو باش يومبوشيو من عندهم. Surtout quand il s'agit de les chauffeurs, les manœuvres, les agents de sécurité وكاع تسمى كاين. ومام يطيحوا في هذوما لي ديبلومي كاين باسكو كاينهم معانا. المهم تلقى واحد داير دروا تسمى واحد يقدر يخدم زعما واش راح يخدم نقولوا في الريسورس هيومان ولا تو سكي كونطرا باغ اكزومبل. كاين ان ديبارتمون اسمه ديبارتمون كونطرا يعني يقدروا دو بيرسون يجيريو ان ديبارتمون دو بيرسون يجيريو 250 بيرسون كي نهضروا على ريسورس هيومان ولا كو سوسوا ريسورس هيومان ولا كونطرا. يعني تشوفوا باللي سي با ايكيتابل شغل دو بيرسون يجيري 250 بيرسون وهذوك لي 250 بيرسون لي بوست تاعهم امبورطون وجينيرالمون يجيبوهم منهم ما يجيبوهمش من السود. راني انا واحد دونك هنا سي لا البروبليم. تسمى في التوجيه كي يجيبوا الباك نورمالمون يقدروا يا سيدي لونيفرسيتي تسمى كانوا بعتوا ليابي بعتوا شي با يدير جيني سيفيل بعتوا يدير جيني ميكانيك بعتوا يدير شويه تاني في التوجيه كاين بتي بروبليم. ومام هما يبونش فيغ المواد الادبيه كما يقولوا الاختصاصات الادبيه لي برونش ليتيرير. دونك كاين بروبليم هنايا. هذا سي ان بروبليم ديماريو منه. لو دوزيام بروبليم سي كو لا بلوبار ما عندهمش ديبلوم. دونك مانوفر اجون سيكوريتي شوفور شحال تاعي تخدم اجون سيكوريتي انت في انتربريز كي طير للسما 20 زعما كي طير يا سيدي 50 شحال من شوفور زعما زيد قول 20 هي ولايه كومبلي زعما لا ولايه دور كلاش وشحال فيها ما تكفيش. هذه نهضر على شركه واحده بيان سير خلينا من لي زوتر انتربريز والشوفور ما ماشي دائما تحققوا. دونك او فيل دو طون اوليو كي تبدا الخدمه ب 20 ومن بعد بشويه تبدا تنقص لاكتيفيتي تولي تسحق جو سي با انا 8 ومن بعد 7 ومن بعد 4 ومن بعد هذه وتخلص. هذا دان كوتي يا ربي العزيز والله العظيم غير نسيت شويه. دان اوتر كوتي كي هضرت على لي سونتر دو فورماسيون انت ياس يقدر يجوز زعما عندك شي بانا 2 3 انجينيور في ديسيبلين تجيبهم من النور طبع معاهم 3 4 تي اس منا يرفدوا الميتين من بعد شنو من بعد تولي الهضره اكسبيريونس ماشي ديبلوم. مع الوقت بنادم كيكون خادم شي با 2 3 بروجي بعد تولي الهضره اكسبيريونس صاي الدبلوم بعدا تقدر تلقى تي اس خير من انجينيور اللي عنده اكسبيريونس. وهذه شفناها وكاينه. هذه واحده. دا نوتر كوتي نحكي لكم واحد الحكايه والفهم يفهم. اون فوا جا واحد ان انجينيور منا من السود ان انجينيور في نسيت فيه واش الكتريسيتي ولا انسترومونطاسيون المهم انجينيور جا دار لونتروتيان بعثوه من لانام لا ديريكسيون تاع لا سوسيتي تاعنا قال لك هضروا مع هذاك الديبارتمون كان راح يخدم قالوا له يا ودي دبر راسك كيفاش تشدوا. هذا قبل لونتروتيان وصاوه تسمح بيقول ديجا معبز بلا تاع باز معبز بلا معرفه باسكو الناس تريكلامي بزاف هنايا منا قال لك هما نخدموا واحد يزح جات اوكازيون نخدموه يخدم علاه داروا له لونتروتيان هو جديد على كل حال نوفو ديبلومي يعني زعما سيدي تحب تزيرو ما تقبلوش يعني يكون زعما تزير ما تقبلوش باسكو جديد ما يعرفوا والو دونك قبلوه قالوا فوالا روح جيب الدوسي تاعك واش تجيب خرج وعاود ولا
قال له الاخر قال له يرحم بابك، قال له ما كاش بوست واحد اخر، قال له شوفور ولا اجون. هذا انجينيور خاوتي. ما ندخلش في كل واحد ياناليزيها كما يحب، وبلي كومونتير ان شاء الله نزيد نجاوبكم. هذه وحده. الاخ رافع 156 هضر على البروبليم تاع سوناتراك، قال لك فوالا ما هضر انتيك شويه صافا، بصح il a essayé de tout jeter sur l'autre société, les autres sociétés, que ce soit Saipem ou la SNC Laval. بصح انا حبيت نزيد بين قوسين، il faut pas ننساو باللي باغ اكزومبل السوسيتي كيما SNC Laval ولا كيما Saipem هذيا تكزيستي. نهضر على Saipem باغ اكزومبل تكزيستي في با موان دو هيا ديزون واحد 35 بيي. لو كان جات عندي البي سي تاعي نقول لكم وين تكزيستي. كاين في استرالي، في كندا، كاين عندكم في كندا خاوتنا تاع كندا، كاين في استرالي خونا يوسف سقسي، كاين في الانجليز، كاين بون في الطليان باينه، كاين في فرنسا، كاين في فرنسا كاين بزاف، كاين في بو، كاين في فوس في اكوتي في السود، كاين في باري بيان سور لا ديريكسيون جينيرال، كاين في ليبيا، كاين في موريتاني، كاين في الكونغو، كاين في الغابون، كاين في الانغولا، كاين في ليجيبت، كاين في تونس، كاين في بارتو. كيستيون خاوتي، اسكو هاد لا سوسيتي اللي راهي تكزيستي بارتو باش اكزيستات بارتو و بريسك بارتو في لو موند، اسكو بارتو راهي تمد في التشيبا؟ كيستيون. دوك هنا عندكم زوج دو ريبونس، سوا ما تمدش بارتو تشيبا وحب يقول باللي البروبليم راه عندنا، سوا بارتو كاينه تشيبا وحب يقول هاد البروبليم هذا اللي راه صاري سي با فريمون ايترونج. كاين بارتو برك طرطق عندنا، وهذا اللي بان كاباب. كاين عفايس واحد اخرين مازال ما بانوش. يا با كو صايبه مواسانسي في الجزائر، كاين علي بورتون، كاين شلومبرجي، كاين جي جي سي، كاين يا انورميمون دونتربريز بزاف بلا اللي نسيت. كاين بزاف سامسونج دايو هذوما كاين عندهم يخدموا، عندهم دي برونش يخدموا في الدومين تاع الانرجي. دونك فوالا دو بروبوزيسيون، سوا تمد تشيبا غير في الجزائر، سوا تمد تشيبا بارتو. وهذا مشكل حب يقول يقدر ما يوليش مشكل، بصح صافي با دير الفاسد دي اللي دا دراهم يديهم بصحته. نو، لازم يتحاسب سيفيرمون، باسكو صح يقرعوها 200 وزياده مليون دولار، ولا اساسي راهم يهضروا على 1 مليار دولار، سي غراف. دونك لازم يفودغي كو ناس تخلص هكذا، والشعب يشوف باللي فلان الفلاني مالغري البوست تاعو، مالغري واش كان واش يكون باسبور زرق ولا حب ماشي غير زرق، حب فيولي كاع، يروح للحبس خويا، يروح للحبس والويسي يدير له الانفونتير تاع واش عنده، والله يسهل عليه يرومبورسي، ولا المهم يديروا له حل وخلاص. لا جوستيس كيما يقول لك دبر راسها به. هذه وحده. دوزيام حبيت نقول لكم برك اون بتيت ريمارك. سمعت اون فوا، والله ماني شافي، لا قريتو ارتيكل ولا سمعتها ديريكت فيديو ولا في التلفزيون، ولا البي دي جي تاع توتال، البي دي جي تاع لا سوسيتي بتروليير توتال. سي اون سوسيتي فرونسيز ابارامون، جو بونس كو سي فرونسي. وي جو بونس كو سي فرونسي، اي توتال فرونسي، باسكو شلومبرجي كاين بزاف اللي يقولوا بلي امريكان، هي ماشي امريكان، سي اون سوسيتي فرونسيز اوسي، برك سياج تاعها في بوسطن. المهم ما من خلينا هذا ستان ديتاي. قلت لكم هذا هضر ديريكت هكذا، بون ماشي عيناني قال، مي الى سوز اونتوندو الناس كاع فهمت باللي قال باللي لا سوسيتي عندها، هذا تاع توتال اللي هضر بي دي جي، عندها اون كاس ولا ان بيدجي ولا سميوها كيما حبيتو سبيسيال ديديي لي بو دو فان، ديديي معناها دار معنى. دوك انت كيفاش انت تسوميسيوني على بروجي وعندك دي كونكورون، دونك الا واحد من لي كونكورون ما يمدش با اللي بروبوزا البروجي مول تسمى الماتر د لوفراج يدوموندي تشيبا، سينو ما يمدلكش البروجي. كيفاش دير؟ انت لازم تخدم. وما نساوش باللي بون نهضر على سايبام،
ساي بيرمي لومبوش اون سو مومون مع لا بيس داكتيفيتي اللي عندها. كاين وقيله بلو دو 1000 et quelques Algériens. 1000 et quelques. كاع سي دي كادر. كاع. حب يقول كي نقول دي كادر حب يقول باسكو سي اون سوسيتي اللي ما ديرش ما يخدموش هما. سي اون انتربريز دو سوبرفيزيون انجينيرينغ و بروكيرمنت. حب يقول يبيعوا ويشريوا الماتيريال ويبيعوه ويسوبرفيز ويديروا الانجينيرينغ. وعندهم لي سوتريتون هما اللي يفون لا رياليزاسيون. سكون ابل لا رياليزاسيون. هادوك صح يلومبوش بوكو بزاف باسكو عندهم لي مانوفر عندهم بزاف عفايس. دونك خاوتي 1000 et quelques. 1000 et quelques. ايا ايماجينيو ان سول انستون تغلق دانكو. كاين واحد باغ اكزومبل لو كان نديرو هادوك الميل نديرو 500 منهم زعما النص تاعهم. كل واحد فيهم مزوج. اوكي حب يقول تزيدي لها 500 نزيدو لها 500 تولي 1500. انا نديرو غير الميل. ولو كان نديرو في هادوك 500 نديرو النص تاعهم. حب يقول 250 بيرسون عندهم ولد واحد. حب يقول 1750 بوش ا نوغيغ. راح تحبس الرزق تاعها. شكون نخمو ساشون كو كاين اللي عنده 3 دراري 4. كاين اللي يخدم على دارو على دارهم بزاف غاشي. بلا كاين بزاف اللي مزوجين. كاين اللي كاري ما عندوش دار. حب يقول كاري وعايش هو ودارو. كاين اللي بزاف اللي معايا هنايا كاين اللي يفتحوا ديور بهاد الخدمه هادي. دونك دو جور او لوندومان اون بيناليز. لازم امور يتريقلاو هكذا تعود كواكو امبوسيبل تولي زعما بارتو في لو موند خاوتي. بارتو في كندا كاين جيبا في الامريكان. او حكى لكم رافع على التبهديله تاع لونو ودار لكم اللي تاع الفيديو. بزاف بارتو. مقبل كنت نشوف كاميرا كافي تاع فرنسا وكاميرا كافي تاع كندا. زعما ان ايبيزود تاع لي بو دفا. لو كان ما كاش كاين بو دفا ما يديروش ايبيزود زعما تاع كاميرا كافي تاع الضحك سكتش على لي بو دفا. فوايي هادي يا خاوتي. جيسبر كو هاد الانترفونسيون هادي فا اونكلونشي ان ديبا شباب بالقدر بالاحترام. باسكو كرهنا من المعايره والسبان واحد يجي يحط الكومونتير باسكو هو يشوف فيك من الفوق شغل هكذا. وانت انا نهضروا نورمال يا خاوتي. نهضروا نورمال. كاين بالك كان ينجح بالك غلط كوريجي لي واش فيها جونتيمون. علاش زعما فوق داو منهم بعد ديريكت المعايره ومن بعد نتوما كلاب النظام ومن بعد هذه هي. بون ديبا il est ouvert لتو الموند كو سو سوا لي اونتي نظام بروبر ميم لي اونتي نظام هذوك اللي تابعين للصهيون. ارواحوا مدوا هكذا هاو ديبا مفتوح. مدوا دي تروك ريال هكذا فايز دي بروبوزيسيون. انني مديت بروبوزيسيون تاع سونتر دو فورماسيون سبيسياليزي في لينيرجي في السود. سبيسياليزي في دي ديسيبلين بيان بريسيز وتاع الدوله ماشي تاع البريفي. باسكو كاين البريفي وغاليين تاع الدوله هكذا باطل. سي اف بي هنا يفتحوا ولا اي ان اس اف بي انستيتيو ناسيونال سبيسياليزي دون لا فورماسيون بروفيسيونيل. كاينين هذوما. فتح هنايا بنيفو تيرمينال دير كونكور تدخل سي بون هكذا خاوتي. تهلاو في رواحكم واني نستنى لي كومونتير تاعكم ونسلم عليكم بزاف. نسلم عليكم كاع عيتيك جيسبر يكون ميساج الحق. وجيسبر كو سا فا ايتر ان ديبي بور ان ديبا نقي وبروبر اونتر الجيريان احرار كيما يقولوا هكذا خاوتي. تهلاو في رواحكم وتهلاو لي بزاف روحتكم. دوكا راهي 1:30 غدوه الصباح ما نخدمش بكري. دونك جو مو سوي بيرمي il est 1h30 du matin هكذا خاطر راح نرقد بزاف. السلام عليكم ورحمه الله. تحيه الاخت جزائريه فيار. تحيه لرافع 156 على الانترفونسيون اللي دارها. تحيه لحبابي الناس الملاح بلا ما هم على بالهم يعرفوا روحهم هكذا. وقناويه لازم تحشمي شويه والله
انتي وهذاك بشير لازم تحشموا شويه على عرضكم كبار. السلام عليكم.